الضمائر الشخصية في حالة الأكوزاتيف والداتيف، شرحنا المرة اللي فاتت معنى الأكوزاتيف والداتيف، وكمان شرحنا أدوات النكرة والمعرفة في حالة الأكوزاتيف والداتيف. قلنا إن أدوات النكرة والمعرفة بتتغير، يعني مثلا في حالة المذكر لو معانا الأين بتبقى أينن لو أكوزاتيف، وأينم لو داتيف. نفس الكلام مع الضمائر الشخصية، برضو في حالة الأكوزاتيف الضمائر الشخصية هتتغير، وفي حالة الداتيف الضمائر الشخصية هتتغير. ومعانا جدولين، جدول في حالة الأكوزاتيف وجدول في حالة الداتيف، لازم نكون عارفين الجدولين. أول حاجة الضمير إيش بيبقى مش، ودو دش، وإيه إين زي بتفضل زي ما هي زي، وإس بتفضل زي ما هي إس، وفيا أونس إيه أويش، وزي بتفضل زي ما هي زي اللي هي هم أو حضرتك. دي في حالة الأكوزاتيف. في حالة الداتيف الجدول التاني إيش بتبقى مية، دو ديا إيه إيم زي إيه إس إيم فيا أونس إيه أويش زي إينن، وزي اللي هي حضرتك إينن برضو. يبقى كده أول حاجة عرفنا الجدولين. دي كده بالنسبة للقاعدة في اللغة الألمانية، إن احنا في البداية بنكون عارفين الجدولين دول. تعالوا بقى نشوف القاعدة دي في النحو عندنا في العرب. ايه أصلا مش وديش وإين وزي وإس والحاجات دي، وليه أصلا بنغير الضمير للمش؟ يعني مثلا عندنا إيش ليه بتتحول لمش، ودو ليه بتتحول لدش. تعالوا نفهم القاعدة دي في النحو. مثلا عندنا مثال أنا رأيته، أنا رأيته أو أنا شفته. تعالوا كده أنا رأيته دي تعالوا نفصلها كده، أنا رأيته في هاء هنا صح، رأيته الهاء دي هي الضمير، هي الضمير اللي احنا لسه عمالين نتكلم عنه دلوقتي، اللي هو مش وديش والحاجات دي. يبقى الهاء دي هي الضمير اللي بيساوي في اللغة الألمانية مش وديش وكل الكلام ده. يعني لو قلنا بالألماني اهو إيش زي إين، أنا شفته إيش زي إين. إين دي اللي هو الهاء، إن دي هي الهاء بتساويها. أنا شفته أو رأيته الهاء دي هي نفسها إين. فهمنا كده معنى الضمير بيساوي ايه في العربي؟ تعالوا هنا برضو نشوف إيش زي دش، أنا أراك. أراك دي الكاف دي اللي هي ايه، الكاف دي ضمير متصل، الضمير ده هو دش. نحن نزوره، الهاء دي اللي هي نزوره الهاء دي هي إين، فيا